بدھ کے دن کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ الذی جعل اللیل لباسا والنوم سباتا وجعل النہار نشورا لک الحمد ان بعثتنی من مرقدی ولو شئت جعلته سرمدا حمدا دائما لا ينقطع ابدا ولا يحصي له الخلائق عددا اللهم لك الحمد أن خلقت فسويت وقدرت وقضيت وأمت وأحييت وأمرست وشقيت وعافيت وأبليت وعلى العرش استويت وعلى الملك احتويت أدعوك دعاء من زؤفت وسيلته وانقطعت حيلته واقترب أجله وتلال في الدنيا عمله واشتدت إلى رحمتك فاقته وأزمت لتفريطه حسرته وكسرت زلته وأسرته خلصت لوجهك توبته فصل على محمد خاتم النبيين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وارزقني شفاعة محمد صلى الله عليه وآله ولا تحرمني صحبته إنك أنت أرحم الراحمين. اللهم اغزني في أربعا اجعل قوتي في طاعتك ونشاطي في عبادتك ورغبتي في ثوابك وزهدي فيما يعجبك لي عليم عقابك إنك لطيف لما تشاء.